السلام عليكم الاخوان. في هذا الدرس ان شاء الله غادي نتعلموا كيفاش نغرافيو des données في CD ولا DVD. واحد البرنامج انا كنفضلو سميتو BurnAware. اول حاجة غنديرو un disque مثلا vierge ونديرو فيه des données. نبركو على هاد l'option disque de données، كتعطيني واحد l'interface مقسومة على جوج. هنا فين كندير les fichiers ولا dossier غنغرافي، ومن هنا كنجيبهم. مثلا نحل ordinateur، C، واجي هنا كنبقى ندير كيما مكتوب هنا glisser et déposer، غنجر جر. الا كان هادشي fichier كبير تيتعطل شوية. هنا تيعطيك دابا انا خاصني هنا سيدي فيه 700 ميغا، هنا تيقولك راه باقي 502 méga libre. الا درت شي حاجة كبيرة مثلا هادي ما تبقاش ديك libre، كتولي requis، يعني راه عامر. واخا دير graver راه غادي يعطيك واحد l'erreur، خصك تنقص اولا تقسمو على جوج سيديات. هنا باش نروتيريه نبرك هنا وندير هادي retirer، رجعت كما كانت. بالنسبة لهاد البلاصة هادي هي فين تكتب السمية ديال السيدي اللي كتبان في هنا هاد السمية هاد cours كتبان هنا. ملي كنديرو ديما ordinateur كتلقاها هنايا، ملي كيخش السيدي كتلقى ديك السمية تما. الا بغيت انا نغرافي هاد les fichiers اللي ولا les dossiers اللي درت هنا بزاف المرات، ما محتاجش كل شوية نبقى نشد ونجر، نديرهم مرة واحدة وندير fichier paramètres، وهنا كندير nombre de copies على حساب السيديات اللي عندي. مثلا عندي 3 ندير 3 وندير OK. ملي غندير graver غادي يسالي السيدي الاول، غادي يطلب مني نخشي السيدي الثاني، وعاوتاني يسالي هذاك السيدي الثاني، وعاوتاني من بعد غيطلب مني نخشي السيدي الثالث. كاينه واحد l'option عاوتاني fichier paramètres، هادي finaliser le disque، كتخليك هاي كيما مكتوب هنا écriture ultérieure impossible، يعني تزيد فيه شي حاجة من بعد ما يمكنش تفيناليزيه. دابا هذا كيما مكتوب هنا 502 ميغا، الا بغيت نزيد فيه من بعد ممكن، الا درت finaliser le disque راه يتحبس تفيناليزا تيتسد. بالنسبة l'étape الثانية هي فاش كنديرو un disque عامر وتنكوبيو في شي سيدي واحد ولا بزاف، كنديرو هادي copier le disque. هنا في ال source كتعني البلاصة اللي مخشي فيها السيدي اللي غنسخو منه، وهنا destination البلاصة فين غادي يتكتب فيها ولا غيتغرافا فيها داك السيدي الخاوي. هنا راه نفسهم، حيت انا عندي graveur واحد. هادي بالنسبة لشي PC تيكون فيه lecteur و graveur، جوج بلايص اللي تيتخشاو فيهم السيديات. هاديك احسن كتخشيهم بجوج في دقه وتيبدا يدير عملية النسخ والغرافير في دقه واحدة، ماشي بحال هنا خص دير copier وتسنى حتى ينسخ هذاك المعلومات اللي في السيدي، عاد يخرج وتدخل هذاك اللي خاوي. في fichier كما درنا قبيلة ممكن نديرو عدد النسخ في paramètres، هنا نزيد عدد النسخ اللي بغيت وندير OK، ومن بعد ندير copier باش يدير عملية النسخ. ما غيسالي غيطلب منكم ندخلو السيدي الخاوي. كما كتشوفو هنا هو كيدير عملية النسخ ديك copier le disque، من بعد راه ملي غيسالي غادي تبدا العملية ديال ال gravure اولا الحرق، ملي تخشيو السيدي الخاوي ان شاء الله. هذا كل ما يتعلق بهذا الدرس. أتمنى تكونوا استفدتوا. إلى اللقاء في درس آخر إن شاء الله. السلام عليكم.